بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي الأطفال، أعزائي الأولياء، وكل الذين يتابعونني، السلام عليكم. اليوم عندنا مجموعة من التمارين في الرياضيات للسنة الخامسة من الفصل الثالث. التمرين الأول: 18 كيلوغرام من الدقيق 457 دينار فاصل 8. ما هو ثمن الكيلوغرام الواحد؟ إذن 18 كيلوغرام من الدقيق هو هذا 457 دينار و80 سنتيم. ما هو ثمن الكيلوغرام الواحد؟ لإيجاد ثمن الكيلوغرام الواحد نقسم هذا كله على 10، فالعملية تكون هكذا: 457.8 قسمة 10 تساوي. نقوم بالعملية أفقية وليست عمودية بتطبيق القاعدة: لقسمة عدد عشري على 10 ننقل الفاصلة إلى اليمين بمرتبة واحدة، فالفاصلة تكون هنا. أعيد: لقسمة عدد عشري على 10 ننقل الفاصلة إلى اليمين بمرتبة واحدة، فتصبح هنا الفاصلة. إذن الجواب هو 45.78 دينار. نجيب: ثمن الكيلوغرام الواحد هو 45.78 دينار. هذا هو الجواب. التمرين الثاني: اختر الجواب الصحيح لكل كسر. 14 على 10. اختاروا الجواب الصحيح. هل هو 1.4 أو 0.14 أو 0.014؟ نختار جوابا من هذه النتائج. 14 قسمة 10. لقسمة عدد صحيح على 10 أضع فاصلة بعد رقم واحد، إذن الجواب يكون 1.4. هذا هو الجواب. إذن ليس هذا ولا هذا. 8 على 100. هل هو هذا هو الناتج أو هذا أو هذا؟ لقسمة عدد صحيح على 100 أضع فاصلة بعد رقمين. 8 أزيد الصفر وأضع فاصلة، فيصبح الجواب 0.08. أين هو؟ ها هو 0.08. هذا هو الجواب، ليس هذا ولا هذا. 53 على 100. لقسمة عدد صحيح على 100 أضع فاصلة بعد رقمين بدءا من اليمين. 1 2. الفاصلة تكون هنا، إذن 0.53. أين هو؟ 0.53. ها هو، ليس هذا ولا هذا. 4250 على 1000. لقسمة عدد صحيح على 1000 أضع فاصلة من اليمين بعد 3 مراتب. 1 2 3. الفاصلة تكون هنا، إذن الجواب هو 4.250. نبحث عنه. ها هو، لا هذا ولا هذا. التمرين الثالث: إذا بدأ الفيلم على الساعة 2:15 يعني الساعة الثانية 2h15 ودام ساعة و15 دقيقة، ساعة و15 دقيقة 1h15. على أي ساعة ينتهي الفيلم؟ نجيب
ينتهي الفيلم. ينتهي الفيلم على، سنرى على كم ساعة ينتهي. يبدأ على 2:15 ويدوم ساعة و15. إذا نجمع عملية الجمع 2:15 دقيقة minute زائد مدة الفيلم ساعة و15 دقيقة، ساعة و15 minute تساوي، سنرى على كم ساعة ينتهي هذا الفيلم. minute 5 زائد 5 10، أكتب 0 وأحتفظ بواحد. 1 زائد 1 و1 3، وجدنا 30 دقيقة. 2 زائد 1 تساوي 3 ساعات. إذا ينتهي الفيلم على الساعة 33 دقيقة. الساعة 33 دقيقة 3h30. التمرين الرابع. هذا التمرين هو عبارة عن دروس تناسبية، لأنها مبرمجة في الفصل الثالث، درس تناسبية. هذا نراه لأول مرة. ثمن البيضة الواحدة 8 دنانير، 8 دنانير. أكمل الجدول. عندنا جدول: عدد البيض 5 10 20 30 40 50 بيضة. ثمنها، لا نعرف ثمن كل بيضة، لا نعرفها، إذا نبحث عنه. هذه هي التناسبية. ثمن البيضة الواحدة 8 دنانير. كم ثمن 5 بيضات؟ ثمن 5 بيضات نضرب عدد البيض في 8. 5 في 8 40 دينار، وجدناه. 10 بيضات كم ثمنها؟ سعر الواحدة 8. 10 بيضات ثمنها 10 في 8 80 دينار. 20 بيضة كم ثمنها؟ نضرب 20 في 8. 2 في 8 16 وأضيف 0، 160 دينار. 30 بيضة كم ثمنها؟ لا نعرف، نضرب 30 في 8. 3 في 8 24 وأزيد 0 دينار. 40 بيضة كم ثمنها؟ لا نعرف، نضرب 40 في 8. 4 في 8 32 وأضيف 0 دينار. 50 بيضة كم ثمنها؟ لا نعرف، نضرب 50 في 8 دينار. 8 في 5 أو 5 في 8 40 وأزيد 0 400 دينار. فوالا، هذا هو الجواب لتمرين التناسبية. التمرين الخامس: حقل مستطيل الشكل طوله 213 مترا وعرضه 2/3 من طوله. السؤال الأول: احسب عرض هذا الحقل. السؤال الثاني: احسب محيطه. نشرح قليلا. حقل مستطيل الشكل طوله 213 متر وعرضه 2/3 من الطول. يعني لا نعرف كم عرض هذا الحقل بالأمتار، نعرف الكسر. 2/3 هو الكسر، أخذناه من الطول. إذن كيف نجد العرض؟ لا نعرف كم مترا في هذا العرض. إذن لإيجاد العرض
نضرب الطول في الكسر 213 في 2/3، فيكون الجواب هكذا: عرض هذا الحقل، عرض هذا الحقل هو، نضرب 213 متر في الكسر، يعني في 2/3، وتكون العملية العمودية هكذا: 213 في 2، ثم نقسم الجواب على 3. 2 في 3 6، 2 في 1 2، 2 في 2 4. الآن نقسم على 3. 4 قسمة 3 1، 1 في 3 3، من 4 1. أنزل 2 12 قسمة 3 4، 4 في 3 12، من 12 0. أنزل 6 6 قسمة 3 2، 2 في 3 6، من 6 0. إذا عرض هذا الحقل هو 142 متر. هذا هو عرض الحقل، وجدناه. الآن السؤال الثاني يقول: احسب محيطه. عندنا الطول، ها هو، عندنا العرض، ها هو. كيف نجد محيط الحقل المستطيل؟ محيط المستطيل هو الطول زائد العرض في 2. محيط الحقل هو هذا الحقل المستطيل. القاعدة تقول هي طول زائد العرض في 2. هذه هي القاعدة. الآن نطبقها. الطول هو كم؟ 213. طول زائد العرض، لا يوجد مكان. 213 زائد العرض زائد 142. نجمع 1 زائد 4 5، 2 زائد 1 3. نضربه في 2 في 2. 2 في 15 أكتب 0 وأحتفظ ب1. 2 في 15 و1 11. 2 في 3 6 و1 7. إذا وجدنا المحيط. هذا 142 هو العرض. المحيط طول زائد العرض في 2 يساوي 700، يساوي 710 متر. ها هو المحيط. فوالا. التمرين الآخر أو السادس: أنبوب من النحاس طوله 5 أمتار فاصل 8، 5.8. استعملنا منه 3 أمتار فاصل 65 في المرحلة الأولى، ثم 1 متر فاصل 87 في المرحلة الثانية. ما هو طول الأنبوب المتبقي؟ هل لاحظتم أن هناك سؤال مخفي؟ نعم. أنبوب من النحاس طوله 5 أمتار فاصل 8. استعملنا منه 3 أمتار فاصل 65 في المرحلة الأولى، ثم 1 متر فاصل 87 في المرحلة الثانية. هنا يوجد سؤال مخفي. هل نعرف كم استعملنا في المرحلتين؟ لا. إذا السؤال المخفي نجيب عنه: استعملنا في المرحلتين، في المرحلتين. نجمع ما استعملناه في المرة الأولى زائد المرة الثانية. 3.65 زائد 1
فاصل 87 ونجمع 5 زائد 7 12 أكتب 2 وأحتفظ بواحد 6 و1 7 و8 15 لا أنسى الفاصلة وأحتفظ بواحد 3 زائد 1 4 زائد 1 5. إذا استعملنا في المرحلتين 5 أمتار فاصل 52. نستطيع أن نكتب العملية أفقية حتى لا نخطئ. متر زائد 1.87 متر تساوي 5 متر فاصل 52 متر. هذا الجواب الأول. أجبنا عن السؤال المخفي. الآن بعدما استعملنا 5 أمتار فاصل 52 كم يبقى؟ كم يبقى من 5 أمتار فاصل 8؟ نطرح. إذن طول الأنبوب المتبقي هو 5.8 ناقص ما استعملناه 5.52. طول كل الأنبوب ناقص طول الأنبوب المستعمل 5.52 متر. سنرى كم يبقى. 5.8 ناقص 5.52 لا شيء ناقص 2. ماذا نفعل هنا؟ في هذه الحالة نعوض الفراغ بالصفر. نضع الصفر في هذا المكان الفارغ فنقول 0 ناقص 2 لا نستطيع. احتفظ ب10. 10 ناقص 2 8. أنزل 10. 8 ناقص 6 2. لا أنسى الفاصلة. 5 ناقص 5 0. إذن طول الأنبوب المتبقي هو 0 متر فاصل 28. يبقى له 28 سنتيمتر. فوالا. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. موعدي بكم في الفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.